البشر عوض الفئران تحت تجارب تحرير الجينات. الصين تجمع قسريا المعلومات الوراثية، وأقلية الإيغور المسلمين هم الأكثر استهدافا. الأمريكيون يتهمون الصين بسرقة جيناتهم، ومخاوف من تبعات تطور أكبر قاعدة جينات حيوية عن البشر. فهل حقا أصبح علم الأحياء ضمن المجالات السبعة الحديثة للحرب؟ خطة لعام 2025 بعنوان صنع في الصين، وضعتها الحكومة الصينية منذ 2015، هدفها الارتقاء الشامل بالصناعة الصينية، ومن بين أولوياتها ونقاطها الاستراتيجية تطوير مجال التكنولوجيا الحيوية، بما في ذلك علم الجينوم أو الجينات. في 2021 كشف تقرير لوكالة رويترز أن شركة BGI الصينية، أكبر شركات الجينوم في العالم، تتعاون مع الجيش الصيني. ومتى أراد الجيش ذلك فإن الشركة مستعدة لتمكنه من البيانات الجينية الأجنبية لأبحاثها الخاصة. إيمان الصين بتأثير علم الأحياء على الحرب المستقبلية جعل جيش التحرير الشعبي يحشر نفسه في تجارب تعديل الأجنة وتحسين الأداء البشري. السطو على جينات الإيغور. انصهار العلوم الطبية مع البحوث العسكرية والهوس بالجينات أعمى بصيرة الصين، فزادت من قمع الإيغور بشينجيانغ وجعلتهم قسرا فئران تجارب، وذلك بجمع معلوماتهم الوراثية دون موافقتهم. قدمت الصين بذلك للأمم المتحدة دليلا آخر لإدانتها وشكلا جديدا لانتهاكها حقوق الأقلية المسلمة هناك. أثار اهتمام الصين بالمجال الحيوي مخاوف البلدان الأخرى، وأثار وصول BGI للمعلومات الجينية للأمريكيين انزعاج الولايات المتحدة ومخاوفها. فانتهاك الشفرة الوراثية يعد إنذارا بالخطر، فجمع البيانات الجينية يكشف أولا هويتنا الأساسية مثل الأسلاف والسمات المحتملة لأطفال المستقبل، كالحالة الصحية وإمكانية الإصابة بالأمراض الوراثية. لكن وبتطور التقنيات الجينية يحذر الخبراء من تبعات أخطر لسرقة الجينات خلسة، متوقعين استخدامها لأغراض إجرامية أو التكاثر بالتوالد الجيني في المختبر. الشخصيات السياسية أصبحت الأكثر حماية لهويتها الوراثية، وعلى غرار إيمانويل ماكرون بروسيا امتنع عديد من الرؤساء عن الخضوع لتحليل كوفيد-19 أثناء زيارتهم لدول أخرى خوفا من سرقة بياناتهم الجينية. وقد يبرر حذر الرئيس الفرنسي باهتمام فلاديمير بوتين منذ عام 2017 بمجال التعديل الوراثي، ومن المتوقع أن يكون لروسيا دور هام في مجال الهندسة الوراثية لقلة القيود المحكمة على بحوث تعديل الأجنة لديها مقارنة بالصين وأمريكا. المملكة المتحدة بدورها حذرت من تبعات إجبار وكالات الاستخبارات الصينية الشركات والأفراد على تسليم بياناتهم عند طلبها. ولا تنفك الصين عن تطوير مهاراتها الدفاعية والهجومية للحرب، ويبدو أنها اختارت منذ فترة العمل على التسلح بالتكنولوجيا الحيوية، فعكست بحوث عسكرية صينية مكثفة تبني الجيش لفكرة مساهمة علم الأحياء في تغيير طابع ونجاعة الصراع، فجند التعاون المدني العسكري من أجل خوض حرب جديدة. أسلحة جديدة للحرب. تراشق التهم ظل متواصلا، فأمريكا تحذر من مجموعة من الكائنات الحية والسموم الصينية الصنع، والصين ترجح أن تكون جراثيم الجمرة الخبيثة المستخدمة في هجمات 2001 على مجلس الشيوخ الديمقراطيين مصدرها مختبرات عسكرية أمريكية. تهم خطيرة وغير مؤكدة تبادلها البلدين، عززت انعدام الثقة بينهما حتى صار الوضع العام أقل أمانا.